تظل بهاي سوالفك مال السكراب. شوف العالم وين وصلت. انا بفشته بالكلية كلها تصيح ابوك شي يشتغل شي يشتغل. احنا عندنا فلوس وخير من الله، باقي على هاي الشغلة السكراب، بطلها غيرها. خلصت؟ اي ابوي خلصت. خلنا نسولف. سولف. شوف انت هذا عمرك وسيارتك ووصولك للكليه وصرفك وزواجك من غير ذيك ضحكت عليك اخذت منك 7 شدات، هذا مين تدري مين؟ من هذا السكراب اللي تحكي عليه. تفتهم لو لا؟ ابوي غير هسه، غير صار عندنا فلوس بعد. هسه انت من تحكي وياي شايل لك 10,000 دينار؟ ما شايل. انت تعطينا؟ ما شايل. انا اعطيك منين؟ اعطيك من هذا. شفت؟ شوف ابوي هذا ما عاجبك، شوف هذا ما عاجبك، هذا الحديد لحد ما اموت اظل انا هنا. تفتهم لو لا؟ لا تصير غشيم. مو حلو هاي الصنعة. بويا روح توكل بالله، لا تغثني روح. شو السالفة ابوي؟ ابوي كان امشي فلوس غير واحد راحت باله. اي مو مال اسولف وياك انت. راحت بالي بهذا السكراب. بويا محمد مطلبه.